ونفتخر بالدولة هذه اللي راها يعني والله العلي العظيم يا ودي. درك تحب ننزل وندير لك طلب ثاني بنفس ال compte، نفس الصوره، نفس الصوره، لانه كان مضروب قبل، ما نقدرش نطلع ال live. والله تشوف يعني شوف قرية صغيرة يعني ممكن فيها واحد 200 منزل فقط، 200 منزل، والله العلي العظيم طلعت يعني مدينة محترمه، من انارة عموميه، من طرقات، من تصفية المياه، من يعني اشغال كبيره، يعني من معالم ملاعب جواريه، من ثانويه، من مركز بريد، من قطاع صحي، من حماية مدنيه، كل شيء كل شيء كل شيء. يعني والله العظيم في فترة وجيزه، يعني المفروض شهر 9 نكملوا كل الاشغال هنا في هذه المنطقة هذه، شهر 9 خلاص تكمل كل الاشغال هنا في هذا الحي هذا اللي هي منطقة اسمها اهرير بين ولاية اليزي وبين ولاية جانت. يعني اشغال كبيرة راح تقوم بها الدوله.